يقول انا حلمت اني بتجوز جوزي ولابسه فستان فضي وكله فضه وشكلي حلو قوي والناس بتبص لي من كتر جمالي. ما شاء الله. ابشري هتجيب ولد، الولد ده يشبه زوجها، والحاجه الثانيه ان هو هيبقى له شأن عظيم، لان الفستان لما يكون فضه ده ذكر وكمان ايه، وشأن عظيم ليه، كل ما كان جماله كل ما كان الولد عظيم. رؤيه حلوه قوي ما شاء الله. طيب حلو، احنا بنتبسط جدا لما بيبقى تفسير الاحلام حلوه.